يسعد أوقاتكم حبايب قلبي، كيفكم؟ رحنا زيارة عند بيت عمّا لماما، وهي الأرض إلهم ما شاء الله، فيها خوخ، شجر خوخ ما شاء الله، الحبة كتير كبيرة متل مو شايفين، سبحان الله. فنحن وقاعدين قال لي عمو إنه قومي خدي هالسطل انتي وأختك وعبوا شوية خوخ. قمنا طلعنا أنا وأختي وصرنا نحوش ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله، سبحان الله، المنظر كتير بجنن متل ما شايفين حبايب قلبي. شوفوا قديش الحبة كبيرة ما شاء الله. وهلأ خلصنا تقطيف الخوخ ما شاء الله. وهي هي أرض بيت عمّا لماما. كتير انبسطنا وقت رحنا، كان أول يوم العيد، رحنا عند بيت جدة وبعدها رحنا عند بيت عمّا. ما أحلى صوت العصافير، كتير كان الجو حلو، كان بعد العصر والهوايات غير شكل. طبعا عاملين هن قعدة ورا الدار ورا البيت، فقعدنا برا وحطولنا الضيافة وهيك. أنا التهيت مثل مو شايفين بالتصوير، هي القمر. وهيك بيكون خلص فيديو اليوم، بتمنى ينال إعجابكم، وما تنسوا تشتركوا بالقناة ليصلكم كل جديد. بحبكم.